السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع مطبخ أم أحمد. النهاردة هنعمل ايه؟ هنعمل بامية ويكا وهتشوفوها مع حضراتكم دلوقتي. جبنا معلقة سمنة وهنخرط بصلاية نخرط بصلاية ناعمة. احنا مش هنحمرها قوي يعني، احنا يعني هتدخل على الصفار كده اهي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. طول ما احنا بنعمل كده اي حاجة لازم نصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. وهننزل بالويكا لازم نحطها في مصفى، قبل ما نعملها نقمعها ونغسلها. دلوقتي ايه هنشوحها بس تشويحة كده مع البصلة اهي. معلش عشان انا جايباها من الفريزر. قعدنا نقول هناكل ايه النهارده فيعني هنستنى مثلا كل يوم ناكل فراخ فقلنا بقى نعمل ايه الوجبه ديت اهي. هي لازم تطلع كده سائل كده اهو مزلقه دي عشان لسه مخرطينها اي باميه كده ما تقلقوش يعني. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هنديها بس تشويحه كده مع البصله وكده. هننزل الفلفل الاسود اهو معلقه صغيره. هنا الفلفل حبهان نطحناه ونقلبه كده عشان يدي بس تشويحه معاها وريحه اهو. عندنا شوربه نحط، عندنا ميه نحط مش مشكله. هنحط ايه ميه اهو منكترش الميه اهي. هي بقى ايه هتستوي معانا تدي بس غلوه كده ولا غلوتين اهي. هي دي هتفك برضو معانا اهي مع الميه. هنحط لها شوربه اهي. نسيبها شويه ايه تغلي شويه مع نفسها كده. اللي يعمل بقى جنبيها شويه بتنجان مخلل اللي ياكلها كده. هي ما بتتاكلش الا بالعيش بصراحه.
والبتنجان المخلل بقى جنبها بتبقى تحفة بصراحة. هنا اهو غليت اهي معانا اهي، استوت اهي. اللي عايز بيهرسها كده بيهرسها يعني، وانت بتقلبي بالمعلقة ممكن تتهرس معاكي اهو. بس انا بحبها كده بصراحة، بحبها صاحية كده هنا هنشيلها على ايدينا، هنحط معلقة سمنة اهي، ومعلقة توم كده، 4 فصوص توم يعني. وهنا بقى هننزل ايه بالتومة اهي، 4 فصوص توم. ومش عايزة اطول معاكم الفيديو عشان ما يفسدش مني تاني. اللي عايز يحط كزبرة يحط، مش عايزة يعني مش لازم يعني كده، بس هي بس عشان تديها ريحة حلوة. هي قربت تصفر معانا اهي، هي بس تصفر ما تحمرهاش، صفريها بس. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. نكتر كده بالصلاة على النبي. عايزاكم بقى تتابعوني بقى على طول عشان يوصلكوا كل جديد مني، وتعملوا لي شير ومتابعة سبرول اهو. هيسيب الصفرة دي معانا اهي، الويكة اهي معانا، هما حاطين الفتحة بقى. الله على ريحتها، الله الله جميلة. اهي كده بقى عملنا خلاص الويكة. اللي عايز بقى يغرف بقى وياكلها على كده، اللي عايزة تهرسها تهرسها مش مشكلة، بس انا بحبها صاحية كده بصراحة.